تعالى شايفك. بسم الله الله اكبر، اوعى تفلت بقى انت كمان. يا نهار ابيض عليك ذكر، يا نهار ابيض عليك عركه. بسم الله تبارك الرحمن، يا نهار ابيض عليك عركه. صلي على رسول الله. السلام عليكم. ان شاء الله مكملين في سلسله صيد الغله. النهارده باذن الله هنشتغل على دور الغله لطش والطريقه الخاصه بتاعتها. ان شاء الله هشرح لك طريقه الصيد، وباذن الله في اخر الفيديو هشرح شويه اكشن على المباشر، وباذن الله يكون الفيديو دسم ان شاء الله. نبوض على العصابه. محمد جاب لنا اخباريه ان في شويه عصابه تحت مدوخين امبارح، فان شاء الله نعمله فيديو كويس وان شاء الله يكون فيديو ممتع. طيب سريعا كده نخشوا على طريقه الصيد. تعالى كده يا محمد، بصوا يا جماعه، ده اخونا اللي اول مره يتفرج علينا، ده الحاج عنكب قالت القتل بتاعتنا. ده شليت 02، هتجيب شلتين وتربطهم زي سلاحين الغله نفس المنظر كده، واضح يا محمد؟ تمام. والمدور بتاعك وترص على الخيط رصاصتين شريط او ثلاثه على حسب طول الدور بتاعك، بحيث تريح خيطك على الارض عشان الخيط هو اللي بيخيل السمكه. طول ما الخيط نايم على الارض هتلاقي السمكه واقفه فوق الخيط واخده الامان، طالعه بتاكل من على المرايه. تمام. تعالى يا محمد برضه نجيب طريقه الرمي. بص يا جماعه، تيجي ترمي، يفضل في طريقه الصيد بتاعتنا ان انت تكون عامل حواشين زي اللي انا عاملهم دول. هترمي من جنب الحواش يمين او شمال، السمكه بتخش واخده الامان من الحواش، فانت تخلي رميتك جنب الحواش على طول. مريح شلتك كده ايه جنب الحواش وراكب. تعالى كده يا محمد وتريح على الارض، وعينك مراقب المرايه، وما تشغلش بالك بالسمك العايم. السمكه العايمه حتى بص الدور ده انا مصوره في الفيديوهات اللي فاتت، سمك لحم كده واقف على وش الميه، مقفل الدور سمك وقاعد ما بيضربش عليه. يعني السمكه العايمه فرصتك فيها ضعيفه. فانت تركز على السمكه اللي بتاكل على الارض، عماله ايه قريبه من الارض، عماله بتاكل من الغله بتاعت المرايه من على الارض. دي اللي تخبط ايه عليها، ان شاء الله فرصتك فيها تكون جامده. فانت ما تخبطش عشوائي، واي حد من اخواتنا وحبايبنا ما يصطادش بالطريقه دي غير لو شايف السمكه كويس على المرايه، ميه ملبينه معكره، ما انصحكش تشتغل بالشغل اللي انا شغاله، لانه صيد مش هتستمتع بيه. حد من اخواتنا وحبايبنا بعت لي تعليق انا اتبسطت بيه، وده ان شاء الله ده هدفي من القناه، ان انت تجرب وتتمتع، بعد كده تدعي لنا بظهر الغيب. كاتب لي تعليق ان انا جربت وما شاء الله ربنا كرمه. فانت جرب الطريقه دي، لو عندك السمك شايفه بيطلع على المرايه اعلف دورك كويس، وبعد كده اتمتع. اتمتع بمعنى كلمه اتمتع، لانك هتمسك سمك وان شاء الله كله سمك كبير، سمك احجام مفيش صغير. انت بترد مع السمكه قدام منك سمك كله عدل، وبفضل الله بفضل الله لو دورك معلوف زي الدور بتاعي ده كويس، بفضل الله مفيش طلعه هتطلع مش هتاخد سمك. يعني انا بطلع كل طلعه الحمد لله، احنا لسه جايين الصبح بدري اهو، بصور لك باذن الله هتلاقي فيه سمك في اخر الفيديو. محمد طلع امبارح ربنا كرمه وعامل فيديو عالمي، في ذكر هرب مني يا ريت، هجيب لك امه. ما شاء الله واخد سمك. محمد برضو صاحبنا بيطلع معانا، لما بيطلع عملنا له الدور اللي في وش مني ده يوم الجمعه اللي فاتت، ما شاء الله تبارك الرحمن عامل مجزره داس عليا، يعني هو خد سمك اكتر مني. ليه؟ اشتغل صح ممكن انت تبقى احرف مني في صيد اللطش ده، او رزقك اكتر مني. فانت جرب وان شاء الله هتدعي لنا، لانه صيد ما شاء الله ممتع. ان شاء الله مكملين. اي حد من اخواتنا حبيبنا عنده مشكله في صيد الغله يكتب لي في التعليقات، وباذن الله نرد عليه. وجزاكم الله خير. تعالى غزال، بسم الله ما شاء الله. يا عم صغير على اللي بتعمله ده، يا عم اقعد صغير على اللي بتعمله ده صايح. تعالى شايفك، بسم الله الله اكبر، اوعى تفلت بقى انت كمان. يا نهار ابيض عليك ذكر، يا نهار ابيض عليك عركه. بسم الله تبارك الرحمن، يا نهار ابيض عليك عركه. صلي على رسول الله. يا رب اهدي العاصي، يا رب اهدي العاصي، يا رب عليك مفاجأة. بسم الله ما شاء الله عليك وحش. ده رئيس العصابة يا محمد اللي فلت منك ده، هو هو اللي فلت منك اهو، جبتهولك ان شاء الله هيطلع. عكشتهولك يا محمد، عكشتهولك يا برنس. تعالى شحلك في طاسة الزيت. بسم الله الله اكبر عليك ذكر. تعالى رئيس العصابة رايح فين؟ هات امي مع حلمك، اثبت يالا رئيس العصابة. أي خدمة يا برنس، أي مجرم تحت يزاولك قول لي وأنا يعكشهولك. ما شاء الله، بص بقى النصيب والرزق، كنت قاطع الشلتين العدة شبك فيهم العريس جابهم لي. 2 في 1 يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. بص المنظر، يا نهار أبيض عليك ذكر،
ذكر بمعنى لف يا وريهم جمالك يا له. بس كدر مش جايبه. ذكر بمعنى كلمة ذكر. ذكر يمتع. بسم الله ما شاء الله. عليك عركة في المية. بسم الله. تعالى غزاء. بسم الله. تعالى يا عم رايح فين؟ الله يرضى عليك. تعال. بسم الله ما شاء الله. تعال رايح فين؟ بسم الله ما شاء الله. علي الغزال ما شاء الله. الغزال اتخطف اتفجع ما شاء الله. تعالى شايفك. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. تعالى تعالى شايفك صايع. بسم الله ما شاء الله. حلويات احلى زغليل ما شاء الله. علق عنكب ودور في اللصوص دول الضرب. تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. تعالى زغلول. تعالى ما شاء الله. زغلول مش وحش ما يضرش. تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. تعالى شايفك. بسم الله الله اكبر. غزال غزال. تعالى شايفك يا صايع. ابعد بقى عشان اعرفش ارفعك. ابعد. بسم الله ما شاء الله. يا نهار ابيض الشريط التاني شبك. بس الزعل. تعالى تعالى غزال ما شاء الله. شفت الغزال وجماله؟ تحت في شويه ذكوره. بسم الله ما شاء الله. باذن الله اسحب كام ذكر دلوقتي وحوش. هقبض على رئيس العصابه اللي هرب من محمد ان شاء الله. هجيبه دلوقتي وحوش تحت. تعالى يا وحش شايفك. بسم الله ما شاء الله. تعالى شايفك. الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. يا نهار ابيض جايبه من ديله. تعالى تعالى اثبت اثبت. شكلك هتفلت يا صايع. مش الوحش. الوحش كان واقف جنبه. بس زغلول محترم. تعالى يا زغلول. بسم الله ما شاء الله. يا نهار ابيض. تعالى يا زغلول. بسم الله ما شاء الله. تعالى يا عم الله يرضى عليك. تعالى يا نهار ابيض. تعالى تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. يا نهار ابيض عليك عركة. يا نهار ابيض عليك ذكر. بسم الله ما شاء الله. اثبت اثبت. بسم الله الله اكبر عليك ذكر. بسم الله ما شاء الله عليك ذكر. بسم الله. تعالى تعالى يا زغلول. تعالى اثبت اثبت. تعالى يا وحش. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. شفت الغزال؟ تبارك الرحمن. متعة. تعالى يا زغلول. بسم الله ما شاء الله. انا شايفك زغلول. تعالى صايع. بسم الله. العب معاك شويه. العب العب العب. تعالى تعالى صايع ما شاء الله ما شاء الله. كانوا ثلاث اربع زغاليل جنب بعض عشان كده ما قلتلوش غزال. يا نهار ابيض يا ايمن عليك دهر. بسم الله الله اكبر. تعالى. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. تعالى زغلول. تعالى يا رايق. بسم الله ما شاء الله. لسه رامي خطفته. الله اكبر. شفت الذكر المحترم؟ يعني انا رميت عليه وفضل واقف لحد ما رديت عليه وهو واقف. جن ذكر محترم ما شاء الله. تعالى شايفك. بسم الله الله اكبر. راه يا ابن المجنونه. اثبت اثبت. حرام والله. يا نهار ابيض على الزعل. تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. يا نهار ابيض في ايه النهارده. تعالى شايفك. بسم الله الله اكبر. افلت بقى انت كمان. افلت ما هي ناقصه. ايه يا راجل ده يوم تفليت السمك العالمي. بسم الله. تعالى يا عم ما شاء الله. النهارده فليت سمك. يلا الحمد لله. تعالى. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الله اكبر. تعالى تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. تعالى شايفك. الله اكبر. غزال محترم ما شاء الله. غزال محترم. تعالى يا غزال. بسم الله ما شاء الله. تعالى رايح فين شايفك. الله اكبر عليك ذكر خنيني. بسم الله الله اكبر. تعالى يا فقر. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. اثبت عليك ذكر. هو
ده احلى ذكر الخنيني ده، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله، ذكر خنيني محترم. ده احلى بقى سمكة تاكلها في البلطي، الخنيني الحجاري ده ما شاء الله عليه، بيبقى طعمه روعة ما شاء الله. تعال شايفك، بسم الله الله اكبر، شايفك يا صايع، بسم الله ما شاء الله. تعال هتروح فين؟ تعال هتروح فين؟ مش هحلك، تعال بسم الله ما شاء الله، تعال شايفك، بسم الله الله اكبر، حلويات ما شاء الله. جاري القبض على العصابة كلها. فاضل اتنين من المجرمين ولا ثلاثة، طيبة كده ما شاء الله. تعال شايفك، بسم الله الله أكبر، تعال شايفك، بسم الله ما شاء الله عليك ذكر، بسم الله ما شاء الله، تعال رايح فين؟ بسم الله ما شاء الله، تعال متعني. بسم الله ما شاء الله، تعال تعال يا غزال، أنت غزال غزال ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، غزال محترم. بس هو اللي جابه لنفسه، هتضل يطلع يسرق المراية؟ تعال يا غزال، بسم الله ما شاء الله، تعال يا غزغز شايفك، بسم الله ما شاء الله، اثبت، اطلع على بعيد عن الحجارة يا له، اطلع، يا ابني المجنونة، ابعد عن الحجارة، الله، اهدى يا له، يا نهار أبيض، تعال يا غزال، ما شاء الله، الغزال وجمال الغزال، ما شاء الله. شايفك، بسم الله ما شاء الله، تعالى رايح فين؟ يا نهار ابيض، تعالى شايفك، بسم الله ما شاء الله، تعالى شايفك رايح فين؟ تعالى تعالى، عايز تغفلني في الغلة؟ تعالى عريس، عايز يسرق الغلة الحرامي، فاكرها سايبة. بسم الله، تعالى يا صايع، تعالى صايع العدل. شلل الصايم، تعال يا غزال، بسم الله ما شاء الله. تعال يا غزال شايفك ما شاء الله، يثبت يا عم، بسم الله ما شاء الله، تعال ما شاء الله، احلى غزال.